السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد على قناتكم قناة العائلة. كنتمنى تكونوا على خير وبخير وفي أحسن الأحوال إن شاء الله. فيديو جديد، خبر جديد وخبر سريع وحصري وعاجل، وهو أن المغرب نزل شروط جديدة للسفر في الموقع ديال وزارة الصحة. كيف ما كتشوفوا الخبر جبناه من جريدة ميديا 24 كيف ما كتشوفوا، واللي كيقول nouvelle condition d'accès au Maroc, liste de pays interdits de et PCR pour les enfants de 6 à 11 ans. يعني أن كاين الجديد بالنسبة للأطفال من 6 ل 11 سنة، وكاين لائحة جديدة بالنسبة للدول اللي ممنوعة نهائيا أنها المسافرين ديالها يدخلوا للمغرب. غادي نقرأ عليكم الخبر اللي كيقول Le ministère de la Santé vient de mettre en ligne une mise à jour des conditions d'accès au territoire national. Cette mise à jour crée une liste C des pays de provenance avec interdiction d'accès au Maroc pour les voyageurs venant de ces pays ou même ayant transité par eux. هاد التجديد او التحيين جاء بواحد اللائحه جديده كيقول الخبر اللي هي اللائحه سي. دابا كانت لائحه او لائحه بي، دابا تزادت اللائحه سي. هاد اللائحه سي غيكونوا فيها الدول اللي ممنوع نهائيا ان المغرب يستقبل المسافرين اللي ماجين منا. نكمل لكم الخبر. اذا الخبر كيقول ان لو تيست PCR il est obligatoire de moins de 48 heures pour les enfants âgés de 6 à 11 ans, quelle que soit leur provenance. رجعوا للخبر، معذرة فلاباج تبدلت لي. قلت لكم باللي الخبر كيقول باللي الأطفال من 6 ل 11 سنة فهم مجبرين أنهم يجيبوا التست PCR ديال أقل من 48 ساعة من ما كانوا ماجين من أي لائحة، سواء لائحة ألف أو لا لائحة باء. ما كنهضروش على لائحة سي، اللائحة الثالثة، لأن دوفيس راه المسافرين ممنوعين من أنهم يدخلوا للمغرب. نكملوا الخبر اللي كيقول les pays de la liste C interdiction d'accès، يعني ممنوعين نهائيا أنهم يدخلوا المغرب، sont les suivants: l'Afrique du Sud, Botswana, Eswatini, Lesotho, Namibie, Zimbabwe. دونك هادو الدول اللي ممنوعين المسافرين ديالهم أنهم يدخلوا للمغرب. Les listes des pays classés A, B et C sont consultables ici. Donc voilà, ممكن تكليكيو في اللائحة A, B, C غادي نشوفوا. كيقولوا كذلك voici les mesures détaillées telles qu'elles figurent dans le document officiel. Mesures communes. Donc les mesures communes غادي نهضروا أكيد على اللائحة ألف واللائحة باء، لأن اللائحة C فهي exclue، المسافرين ديالهم ممنوعين يدخلوا المغرب. فخصهم يجيبوا لافيش سانيتير دو باساجي، ممكن تيليشارجيوها في الموقع ديال وزارة الصحة مباشرة. سبق لي نزلت لكم الرابط ديالها في واحد من الفيديوهات. كاين ان دوبل كونترول دو تمبيراتور سيستيماتيك على لاريفي، هذه بالنسبة كذلك اللائحة ألف واللائحة باء، فاحنا كنهضروا هنا على الشروط المشتركة. كاين لو كونترول aléatoire par test antigénique rapide à l'arrivée، كاين تيست انتيجينيك ملي كتوصل للمغرب. وكيطلبوا كذلك لو ريسبي دي ميزور اون فيغور او ماروك، لو بورت دو ماسك، la distance plutôt, désinfection, l'hygiène et tout. إذا هذا شرط مشترك حتى هو بين اللائحة ألف واللائحة باء. بالنسبة للائحة ألف كيطلبوا un certificat attestant que la personne est complètement vaccinée contre le SARS-CoV-2. يعني لو certificat de vaccination راه هو obligatoire بالنسبة للناس اللي ماجين من لائحة ألف، وهادشي اللي كيطلبوا من لائحة ألف فقط لا غير، طبعا مع مراعاة الشروط المشتركة بين اللائحتين. غادي ندوزو للائحة باء وكيطلبوا فيها un certificat attestant que la personne est complètement vaccinée contre le SARS-CoV-2 زائد هانتوما كتشوفوا هنا A le résultat négatif d'un test PCR de moins de 48 heures, délai entre prélèvement et embarquement. يعني entre le prélèvement ديال العينة و l'embarquement خصها تكون أقل من 48 ساعة.
من بعد كاين اللائحة سي، وهي اللائحة اللي ممنوعة نهائيا كيف ما كتشوفوا interdiction d'accès au territoire national pour les voyageurs en provenance de ces pays directement ou même en transitant par un autre pays. يعني ما كاينش النقاش. هنا كيقولوا en cas de positivité du test antigénique rapide à l'arrivée، يعني إلا خرج لك تيست antigénique positif les Marocains et les étrangers résidant au Maroc، هنا ما تبدلت حتى شي حاجة بالنسبة للمغاربة القاطنين في الخارج ولا الأجانب القاطنين في الخارج، فكيبقاو في المغرب وكيدوزو لو كونفينمون ديال 10 أيام. أما tout autre passager testé positif à l'arrivée ne sera pas autorisé à accéder au territoire national. أي واحد ماشي ريزيدون يعني غير مقيم في المغرب راه ما غادي يخليوهش يدخل لو تيريتوار وغادي يتكلفوا به باش يردوه لمكان الإقامة ديالو. هنا بالنسبة للأطفال كيقولوا dispositions applicables aux enfants. Alors, les conditions d'accès ci-dessus sont appliquées à toute personne âgée de moins de 12 ans. De 12 ans et plus, pardon. أكثر من 12 سنة. يعني هاد الشروط اللي هدرنا عليها فهي كتطبق على الأطفال، جميع الأطفال اللي السن ديالهم أكثر من 12 سنة. كذلك يقولوا les enfants âgés de 6 ans à 11 ans en révolu doivent présenter une PCR négative quel que soit le pays de provenance. سواء الطفل كان مجي من اللائحة ألف أو لا من اللائحة باء، إلا عنده بين 6 سنين و 11 سنة فخصو ان تيست بي سي ار اوبليغاتوارمون. اذا كان عنده من 12 سنه الفوق فكيطبقوا عليه الشروط ديال الاشخاص البالغين. يعني هنا كنلاحظوا ان المغرب بدا كيشدد الاجراءات اكثر فاكثر. واخر حاجه كتبين ان الاطفال اللي اقل من 6 سنين صنت فبقوة ما الأخبار كتجي بسرعة، فالصراحة الواحد ما كيعرفش راسو شنو كيقول. دونك الأطفال اللي أقل من 6 سنين فهما معفيين من جميع الشروط ديال الدخول إلى المغرب. يعني الأطفال اللي عندهم أقل من 6 سنين ما كاين حتى شي مشكل، ممكن يدخلوا المغرب بلا أي شروط. هنا كنشوفوا واش باقي ما يتقال. بالنسبة لي كان هذا الفيديو اليوم. الخبر اليوم غير صار طبعا لان كنا فرحنا باللي الاطفال ديال اقل من 12 سنه ما كيعملوش تيست بي سي ار، فدابا كياكدوا على ان اللي غير ملقح ما يمكنش يدخل للمغرب. كياكدوا على ان الاطفال بين 6 سنين و 11 سنه ما يمكنش يدخلوا المغرب بلا بي سي ار، وكياكدوا كذلك على ان الاطفال ديال اكثر من 12 سنه كيطبقوا عليهم الشروط ديال اللوائح سواء كانت اللائحه الف او لا اللائحه باء.